الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه وسار على خطاه واتبع نهجه إلى يوم البعث والدين، ثم أما بعد. الأحبة الكرام، في هذا اللقاء الختامي لا يسعنا إلا أن نتقدم بالشكر والتقدير لإدارة هذه المدرسة المباركة والأساتذة الكرام والأبناء الطلاب الأعزاء. نسأل الله سبحانه وتعالى أن تكونوا قد استفدتم من هذه الدورة. وفي الحقيقة هذه الدورة ما هي إلا إشارات، فالحديث عن وسطية الإسلام ووسطية الفهم للنصوص الشرعية من خلال اللغة العربية يحتاج إلى محاضرات كثيرة، ولا يسعها دورة واحدة أو عدة دورات، بل الحديث فيها طويل. والإخوة الكرام الأساتذة لهم كل الشكر والتقدير، مع تنوع الخلفيات العلمية والتخصصات العلمية أعطوكم إشارات متنوعة، منها الإشارات المتنوعة من خلال اللغة العربية وأسرار العربية كما تفضل الدكتور أحمد، والإشارات المتنوعة أيضا من خلال العقيدة ومقارنة الأديان من خلال محاضرة الأستاذ الدكتور كمال، وكذلك الخلفية العلمية الدعوية من خلال فضيلة الأستاذ الدكتور أسامة الشربيني، والخلفية الأصولية الفقهية من خلال فضيلة الأستاذ الدكتور عمر عبد الفتاح، وكذلك أيضا الخلفية العلمية في الحديث والسيرة. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن تكونوا قد استفدتم من هذه الإشارات، فما هي إلا إشارات وتوجيهات، ثم الباقي من خلال هذه الإشارات والتوجيهات، الباقي والبقية عليكم أنتم أن تسيروا في نفس هذا المنهج. نحن أعطيناكم بعض معالم هذا المنهج، وعليكم الاستزادة بعد الاستفادة إن شاء الله. فاللغة العربية في دقيقة أو دقيقتين هي لغة العقل، وهي لغة التيسير الذي يبعد الإنسان عن التشدد، والذي لغة العقل، لأنك في اللغة العربية لابد أن تستعمل العقل. فمثلا في الإعراب كما قال العلماء إن الإعراب فرع المعنى، يعني لا تستطيع أن تفهم النص جيدا إلا إذا أعربته إعرابا جيدا، وكذلك أيضا المعنى فرع الإعراب، يعني تفهم المعنى جيدا تستطيع أن تعرب صوابا. فاللغة العربية لغة العقل. الإعراب هذا لابد أن تكون منتبها تعمل عقلك في كل جملة تستطيع أن تفهمها جيدا ثم تعرف معناها. لغة العقل لأن الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز يقول: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. إذن في نزول القرآن باللغة العربية الغاية منها أن الإنسان يتدبر ويعقل هذه النصوص، وهذا العقل يبعده دائما عن التشدد. فاللغة العربية بعيدة عن التشدد، وإنما هي لغة التيسير. والله سبحانه وتعالى يقول: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. إذن في نزول القرآن باللغة العربية تيسير لحفظه وتيسير لفهمه، تيسير لأن اللغة العربية لغة ميسرة، لغة فيها الكثير من المفردات وفيها الكثير من التعابير والتراكيب والأساليب. لغة المفردات نجد أنه ليس هناك لغة في العالم فيها الثراء اللغوي للمفردات مثل اللغة العربية. فنحن عرفنا في اللغة العربية أن مثلا اسم الأسد له كم اسم في اللغة العربية؟ بعض العلماء قال 300 اسم للأسد. أيضا في التعبير عن اليوم
أو الوقت الزمني في اليوم والليلة، في النهار وفي الليل. كل ساعة من ساعات النهار لها اسم مخصوص في اللغة العربية، وكل ساعة من ساعات الليل له اسم في اللغة العربية. إذن نجد 12 اسما بالنهار و12 اسما بالليل. هذا لا تجده في أي لغة أخرى. أيضا عندنا ما يسمى بالأساليب اللغوية، البلاغة والبيان والبديع والجناس والطباق. كل هذه الأنواع كلها تيسر على الناس أن يستعملوا اللغة العربية بسهولة ويسر، وتبعدهم عن الفهم المتشدد. إذا عرف الإنسان الاشتقاق في اللغة العربية يستطيع أن يفرق بين الفعل والفاعل والمفعول والصفة المشبهة واسم الفاعل واسم المفعول والمصدر وأفعل التفضيل وكل هذه المشتقات. ونجد أنه قد التساهل في هذا الأمر أو عدم معرفة هذا الأمر يجر إلى كثير من المشكلات. ونحن الحمد لله تعلمنا من خلال الأساتذة الكرام القواعد السليمة للمنهج السليم لفهم النصوص الشرعية. نسأل الله سبحانه وتعالى لكم الاستفادة، ونطلب منكم إن شاء الله الاستزادة، ونسأل الله لكم التوفيق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله.